السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الحمد لله. المهم هذا message بغيتكم تبارطاجيوه لاقصى درجه، حيت علاش دابا انايا جالسة صونات عليا واحد النمرة، انا غنحط لكم النمرة. صونات عليا واحد النمرة تيقول لي حكا راه الاقتطاعات اللي كنا كنقطعوا ليكم وما عرفتش من التخربيق كاملة، غتعطينا الكود ديال ال compte bancaire ديالك اي compte. ومهم راه كيهضروا الهضرة متيقنين من الرسوم بفرونسي وكيتبتوك وداكشي. انا غادي نصيفطوا لك واحد الكود وعطينا ال compte ديال البنكي. المهم ردوا البال بزاف بزاف بزاف، مازال ما كاملاش ربع ساعة اتصلوا نفس النمرة اللي صونات عليا، اتصلت بالنمره ديال الاخت ديالي وقالوا لها، هما قالوا لها حاجة اخرى، قالوا لها الدعم ديال سيدنا وهذا. المهم ردوا البال، ماشي برانيين كيهضروا مغربية والنمره مغربية. انا نحط لكم النمرة. انا قالوا لي 60000 ريال، اختي قالوا ليها 100000 ريال في داكشي ديال الدعم وداكشي. المهم ردوا البال، انا غنحط لكم النمرة، ردوا البال باش ما ينصبش عليكم شي واحد. المهم راه الناس فايقين بهذا الشيء وهذا، حنا ما نصبوش علينا حيت عارفين شنو كاين. ها نتوما النمرة، نشوف واش واضحة لكم. ها هي النمرة ديالهم، ها هي النمرة ديالهم، راه يعني راه من المغرب ولا الله اعلم. المهم النمرة مغربية، ما كيهضروا مغربية ومثبتين من الكلام ديالهم وكيتاكدوا عليك. المهم ردوا البال لا ينصبوا على شي واحد. المهم اللي قاري ومثقف راه غادي يعرف. المهم حنا الحمد لله واخا ما قارياش انايا راه دغيا عرفتهم وعطيت النمرة الاخت ديالي دغيا عرفات. المهم ما كاملاش كما قلت لكم، ما كاملاش ربع ساعة صوناو على الاخت ديالي، نفس النمرة اللي صونات عليا اللي صونات على الاخت ديالي. ردوا البال راه دار عاوتاني التنصيب ديال باردين الكتاف. المهم ردوا البال اخوتي.